أبتاه لا تبكي فإني بأساك أهلك مرتين، دائي ودمعك يا أبي حزنان قد جمعا بحزني. أبتي حين رأيتني بعد البهاء اصفر لوني، ورأيت فقرك حائلا بين الدواء الغالي وبيني، ورأيت فقرك حائلا بين الدواء الغالي وبيني. سامحت فقرك ما له ذنب علي ولا ترجمني، ولعل قلبا طيبا يدري بآلامي وحزني، ويمد كفا أبيضا ليزيح هذا الداء عني.